السلام عليكم، رجعنا معكم في فيديو جديد. في الفيديو هذايا غنكملوا الفيديو ديالنا، يعني الممبران بلازميك، الشابيتر ديالنا ديال الممبران بلازميك. دونك الممبران بلازميك كما كنا يعني ديجا في الفيديو الاول قلنا انه يعني نحاولوا نعطيو واحد التلخيص بسيط ان الممبران بلازميك هو واحد الممبران، يعني صايبنا عطينا ستركتور ديالها اللي هو واحد الممبران بيولوجيك تري فين دي ستركتور اسيمتريك، يعني عنده واحد لاسيمتريك في ستركتور ديالو، يعني غير متماثله. علاش؟ لانه عندنا الجليكو ليبيد والجليكو بروتين في لاموتي اكسترن، يعني في الجهه الخارجيه ديال الممبران بلازميك. دونك هذا هو واحد الخاص عام. وقلنا انه عنده واحد لا فونكسيون اللي هي فوندامونتال، اللي هي واحد يعني كديليميتي لنا لو ميليو انترا سيلولير و لو ميليو اكسترا سيلولير، يعني كيعطينا واحد الحد ما بين لو ميليو انترا سيلولير اللي هو الوسط داخل الخليه ووسط خارج الخليه. هادشي لحد الان كنا قلنا في الفيديو اللي فات. هذا غير واحد تلخيص بسيط. يعني مثلا قال لكم عطينا واحد ديفينيسيون ديال الممبران بلازميك، غتقول له ممبران بلازميك اون ممبران بيولوجيك تري فين، يعني تحاول الديفينيسيون تعطيه غير من راسك ولكن يكون صحيح، ماشي يعني لابد تعطي واحد ديفينيسيون راك حافظه. تقدر تصايب ديفينيسيون راسك ويكون صحيح وتاخذ عليه النقطه ديالك. دونك كما قلنا في هذا الفيديو هذايا غنصايبو غنعطيو لا فونكسيون، يعني لا فونكسيون اللي كتكون ديال الممبران بلازميك، اللي هي لا فونكسيون ديال الشونج، يعني التبادلات ما بين الوسط الداخلي والوسط الخارجي. كما كنعرفوا ان يعني الممبران بلازميك عنده نفاذيه، يعني سيمي بيرميابل. هاد النفاذيه هي اللي كتعطيه يعني هاد التبادلات كيكونوا ما بين الوسط الداخلي ديال الخليه والوسط الخارجي للخليه. اذا في هذا الفيديو هذايا غنشوفوا يعني نحاولوا نركزوا على الترونسبور باسيف. دابا مازال ما بديناش لا فونكسيون ديالنا، حيت مازال واحد الحاجه قبل هذا الترونسبور باسيف. المهم غنحاولوا في هذا الفيديو هذايا نعرفوا انه كاين واحد لا فونكسيون ديال لي شونج، وشنا هي ومناش كتكون والانواع ديالها وهذه. وغنكملوا يعني غنصايبوا حد ترونسبور باسيف، غنحاولوا ندرسوا ترونسبور باسيف بوحدو، وترونسبور اكتيف غنخليوها حتى الفيديو الجاي. الفيديو الجاي يكون فيه ترونسبور اكتيف زائد تصحيح ديال واحد الامتحان قديم. دونك هاد الشيما هذه نحاول نركز عليها لانها هي اللي كتحط في لي زيكزام، في يعني في الناس ديال لي فاس تطوان كيخدموا بهاد سميتو هاد لا فيغور هادي، هاد الشيما هادي، يعني نحاول نركز عليها. وعاد تشوفوا يعني في سميتو في الامتحان القديم، الامتحان تقدم غتشوفوا انه كاينه هاد لا فيغور هادي ديما كتحط، ماشي ديما وانما يعني مهم على حسب. واذا كان يعني عاد تبدل السيستم ديال الامتحانات، ما نعرف هذه، ما عرفتش زعما شنو يكون فيها. دونك نحاولوا يعني نديروا جهدنا وصافي، الكمال على الله كما كيقولوا. دونك نبداو لا فونكسيون ديالنا اللي هي لا فونكسيون ديال لي شونج. نحاول يعني نعطيكم واحد الخلاصه، واحد الخلاصه بسيطه من واحد البي دي اف واحد اخر اللي هو هذا وهذا. دونك عندنا لا فونكسيون ديال لا ممبران بلازميك. La membrane plasmique est impliquée dans le transfert de la matière, la réception et de transmission. المهم الحاجة اللي خاصكم تفهموا أنه كاينة واحد لا كومونيكاسيون سيلولير، واحد التواصل خلوي. وعندنا يعني لو ترانسفير دو لا ماتيير، يعني انتقال المادة. لا ممبران بلازميك اجي كوم بارير، يعني الممبران بلازميك بحال واحد البارير سيمي بيرميابل. اللي هو شنو هي سيمي بيرميابل؟ يعني كاين واحد النفاذيه اونتر لو compartiment cellulaire et l'environnement extracellulaire. Les échanges se font par عندنا. إذن هذه هي الحاجة اللي خاصكم تفهموها
واللي خاصكم يعني تقيدوا عندكم. حاولوا تصايبوا واحد الشيما عندكم في الدفتر ديالكم. دونك هذه هي الحاجه اللي خاصكم تفهموها، انه كاينه ترونسبور ترانسممبرانير وعندنا ترونسبور بار فوا فيزيكولير. دونك ترونسبور ترانسممبرانير وكاينه ترونسبور بار فوا فيزيكولير. يعني ترونسبور ترانسممبرانير وعندنا ترونسبور بار فوا فيزيكولير. دونك عندنا جوج انواع. النوع الاول اللي هو ترونسبور ترانسممبرانير، وغنشوفوا الانواع ديالو. هذا عاوتاني عنده انواع بوحدو. وعندنا ترونسبور بار فوا فيزيكولير حتى هو عنده يعني عنده جوج ديال الحوايج اللي هي اوندوسيتوز و ليكزوسيتوز. دونك لوندوسيتوز نحاولوا نشرحوها هنايا بزاف باش تاخذوا عليها فكره. عاوتاني لوندوسيتوز يعني بحال تقول بالعامه. اذا لوندوسيتوز نقولوا يعني بحال كاين واحد لا موليكول هنا بغات تدخل، واحد لا موليكول بغات تدخل في هاد لا ممبران. شنو غدير؟ ما تدخلش هكا في باغ يعني ترونسبور ترانسممبرانير تدخل ديريكت هكا، لا. هي حيت هي غروس موليكول شنو غدير؟ غتجي تلصق في هاد لا ممبران بلاسميك. حاولوا تخيلوها بالكم، غتلصق في هاد لا ممبران بلاسميك هكا. هي لصقت. من بعد شنو غدير؟ نحاولوا نبينوها هنايا، نحاولوا نهبطوا هكا. من بعد شنو غدير؟ صافي غتدخل. يعني لصقات ما بين يعني هي دابا لصقات صافي غتبقى داخله بشويه هي لاصقه دابا في لا ممبران بلاسميك. كتبقى داخله بشويه حتى تدخل لداخل. يعني هذه هي لا هذه هي لا موليكول ديالنا، وهذا هو الممبران بلاسميك. دونك هي كانت في واحد البلاصه اكسترا سيلولار، هي رجعت في واحد البلاصه انترا سيلولار، يعني رجعت لداخل الخليه. و ليكزوسيتوز العكس، يعني العكس ديال هاد المراحل هو ليكزوسيتوز. دونك هذه هي يعني واحد الفكره عامه وصافي، يعني باش تفهموا انه كاينه عاوتاني في هذا الترانسبور بار فوا فيزيكولار كاينه لوندوسيتوز وكاينه ليكزوسيتوز. يعني لوندوسيتوز و ليكزوسيتوز. اذا ترونسبور ترانسممبرانير اللي قلنا انه يعني ترونسبور كنحاول نزرف ولكن مشكله. ترونسبور ترانسممبرانير اللي هو واحد الباساج اترافيرس لا ممبران دو بيتيت موليكول. بيتيت ركزوا لي على بيتيت موليكول، يعني كيكونوا لي موليكول صغار. يا اما كيدوزو على شكل يعني ترونسبور باسيف، يا اما ترونسبور اكتيف. عقلوا ليها ترونسبور باسيف يا اما ترونسبور اكتيف. دونك نحاول نركزوا على الترونسبور باسيف ونعطيكم فكره على الترونسبور اكتيف. ترونسبور اكتيف يعني الفيديو الجاي نحاول يعني نعطيكم الديتاي ديالو. ما دابا نحاول يعني نعطيكم باش ما يجيش الفيديو طويل وصافي. دونك ديفيسيون بارفوا باغ يعني ترونسبور باسيف. وهنا نعطيكم اي فكره. يعني ترونسبور اكتيف غير من السمي ديالو غيبان لكم اكتيف، يعني شي حاجه اكتيف يعني كتستعمل لينيرجي، كتستعمل طاقه. شي حاجه اكتيف كتستعمل طاقه، يعني عقلوا عليها هكا. المهم ترونسبور اكتيف شي حاجه كتستعمل فيها طاقه يعني لينيرجي. وعندنا ترونسبور باسيف يعني بدون استعمال طاقه. الا كانت هذه استعمال طاقه هذه ما تكونش كتستعمل طاقه. اذا دونك هادو هما لي تيب ديال ترونسبور ترانسممبرانير. هنا عندنا نحاول نركزوا على ترونسبور باسيف كما قلت لكم. عندنا ترونسبور باسيف فيه جوج انواع. يا اما ديفيسيون كيكون باغ ديفيسيون سامبل، يا اما باغ ديفيسيون فاسيليتي. حاولوا تعقلوا عليها هكا. يا اما كيكون سامبل يا اما كيكون فاسيليتي. باش نعرفوا سامبل ولا فاسيليتي؟ دابا هادي مزيانه، هذا سؤال مهم. نحاول نرجع للبي دي اف ديالنا. دونك هذا حيت علاش حاولت نرجع لكم هذا البي دي اف، حيت هو اللي عندكم في الدرس هو اللي تفهموا به. يعني لا بغيت نشرح لكم لها ماشي مشكل، ولكن هذا بلو سامبل. دونك كما قلنا هنا عندنا باغ ديفيسيون سامبل وهنا عندنا باغ ديفيسيون فاسيليتي. دونك ترونسبور ترانسممبرانير نخرجوا واحد الخلاصه. حاولوا ترسموا هذا الشيما في الدفتر ديالكم، وتنتوما خرجوا بهذا
الخلاصة ديال ترونسبور ترانسممبرانير عندنا كيكون يا إما كيكون ترونسبور أكتيف يا إما ترونسبور باسيف. والترونسبور باسيف يا إما كيكون باغ ديفيسيون سامبل يا إما كيكون باغ ديفيسيون فاسيليتي. دونك سامبل كيفاش كيكون اترافير لا بيكوش ليبيديك. اترافير لا بيكوش ليبيديك. كيفاش زعما اترافير لا بيكوش ليبيديك؟ هادي لا بيكوش ليبيديك هي هادي، هادو هما لي ليبيد، اولا يعني لي ليبيد اولا نقولوا لي فوسفوليبيد. يعني فوسفوليبيد بحال الليبيد بحال الفوسفوليبيد. دونك لانه الليبيد هو يعني في عنده انواع اللي هو منه الفوسفوليبيد. هادشي قلناه ديجا في الفيديو اللي فات، راجعوا ليه باش تفهموا. دونك لي ليبيد هاد لي ليبيد هادوما عندهم واحد البلاصه محبه للماء وعندهم واحد البلاصه اللي كارهه للماء، يعني الهيدروفيل والهيدروفوب. دونك الهيدروفيب والهيدروفوب، واحد البلاصه اللي محبه للماء واحد البلاصه اللي كارهه للماء. إذن هنا قلنا أنها يعني ديفيسيون باغ ديفيسيون سامبل أترافير لا بيكوش ليبيديك، يعني كدوز أترافير هاد لا بيكوش هادي. هاد لا بيكوش ليبيديك كدوز يعني ديريكت بلا ما كنستعملو لي بروتيين. يعني هادو هما البروتينات، ما كنستعملوش البروتينات، كدوز ديريكت. نحاول نشرحها ببساطة أنه ديك المهم ديكشي اللي غيدوز ديريكت صافي. نعطيو مثال باغ اكزومبل O2 نحاول نكتب O2 مزيانة، نديرها ماشي O2 نديرها نفاخة ولا معرفت شنو كتب هنايا. دونك O2 و CO2، يعني كتدخل O2 كيخرج CO2 بكل سهولة، يعني اترافير لا بيكوش ليبيديك. O2 نقدر نقولوا ان O2 كيدوز اترافير لا بيكوش ليبيديك. يعني شنو كيستعمل ترونسبور ترانسممبرانير باغ يعني ترونسبور ترانسممبرانير باسيف باغ ديفيسيون سامبل اترافير لا بيكوش ليبيديك. صافي. في الامتحانات بعض المرات كيبقى يعطيكم يعني يعطيكم O2 يعطيكم CO2 يعطيكم بزاف H2O هادي يقول لكم يعني صايب لي في الشيما كتب لي كيفاش كيدوزو هاد لي موليكول، يعني كيفاش كيدوزو هاديك الساعات كتكتبوا مثلا هنا O2 H2O مثلا نشوفوا لاخا ديالها وهادي صافي. المهم يعني هادي مفهومه باغ ديفيسيون سامبل مفهومه. دونك ديفيسيون سامبل مفهومه كما قلنا، يعني كيكون ديك الحاجه كدوز ديريكت. كنحاول نبسط لكم المفاهيم. ديك الحاجه كدوز ديريكت. باغ اكزومبل O2 كيدخل O2 كيخرج CO2 اترافير لا بيكوش ليبيديك. دونك هذه هي باغ ديفيسيون سامبل. دوزو للفاسيليتي. الفاسيليتي يعني الفاسيليتي كنستعملو بروتيين. والبروتيين انواع كاينه البروتيين اللي عندهم لي كانال. شنو هو الكانال؟ هو هذا يعني بحال واحد القناه كاين البروتيين اللي هما بحال هادو، يعني كيكونوا ترونسبورتور، كيكون كيسميوه ترونسبورتور. المهم فهموا بحال هكا، يعني بورتوز كيتسموا بروتيين بورتوز بحال يهز واحد الحاجه ويرميوها لداخل. بحال ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، بحال المهم بحال شي كاميو يهز شي حاجه ويرميها لداخل يعني كيهز لا موليكول كيدخلها لداخل كيرميها لداخل وعاوتاني كيرجع وكيهز وكيرجع وكيهز. المهم بحال هكا. دونك هادي هي فهموا بحال هكا وصافي. دونك هي هادي عندنا باغ كانال يعني بروتيين عنده واحد القناة. هاد القناة عاوتاني راه يعني كتقسم لجوج. كاين كانال ايونيك وكاين كانال إدريك. كانال إدريك هي اللي كيدوز فيها H2O. كانال إدريك يعني لو فيها لو، يعني كدوز H2O. وعندنا كانال إيونيك هي اللي كدوزنا الإيونات.
الايونات سي ا دو بلس سي ال موان، هادو هما الايونات، يعني كدوزنا الايونات. وهاد هاد يعني هادو امثله، كنعطيكم امثله وصافي. هاد البورتوز، يعني بروتين بورتوز عندنا مثلا الجليكوز واحد لا موليكول اللي هي يعني كبيره شويه. شنو كدير؟ كتهز هذا البروتين بورتوز، كترميها لداخل، عاوتاني كترجع كتهز كترمي، ترجع تهز كترمي. دونك هذه هي البروتين بورتوز. وهاد البروتين بورتوز منها انواع عاوتاني، كاين انواع. شوف واش كاين هنايا، كاين انواع. كاين اللي هي اونيبور، كاين اللي هي سامبور، كاين اللي هي اونتيبور. ما عرفتش واش كاين هنا ولا ما كايناش. دونك هذه هي ديك ديال الاندوسيتوز كما قلت لكم. اندوسيتوز، فاغوسيتوز هي البلعمة. دونك ما عرفتش واش كاينه الانواع ديال هذه. لوسموز، يعني لوسموز اللي هي واحد لا فينومين لوسموز. نحاول نشرح لكم هاد لوسموز دغيا. المهم لوسموز هي واحد لا فينومين. شنو في هاد لا فينومين؟ هو واحد ترونسبور ديال لو، ياك، transport ديال l'eau dans le milieu moins concentré plus vers vers le milieu plus concentré. Donc هي هذه jusqu'à l'équilibre. ça كنحصلوا على l'équilibre. Donc moins concentré vers le plus concentré. moins concentré هو الهيبوتونيك، وهذه هيبرتونيك. حتى كنحصلوا على l'équilibre. دونك حتى كنحصلوا على l'équilibre. حاولوا تقراو البي دي اف ديالكم باش تفهموا مزيان. هذه ما لقيتهاش، هذه ديال اليونيبور سامبور. ها هي دونك هي هذه هي اليونيبور. وكاين لي سامبور، وكاين لي اونتيبور، يعني وحده كتدخل وحده كتخرج. اونتيبور يعني كتكون عكسيه. اونتيبور هنا unipore, une seule molécule ou un seul ion dans un sens ou dans l'autre. يعني واحد هذه اللي كتكون unipore، كيكون واحد لا موليكول او لا واحد ليون، واحد الايون اللي كينتقل في واحد الجهه وحده. هذا عاوتاني هذا لي سامبور كيكون دو سبستانس دو ناتور ديفيرون دون لا ميم ديريكسيون. يعني كيكونوا جوج ديال لي سبستانس كيكونوا في لا ميم ديريكسيون، كيكونوا غاديين لا ميم ديريكسيون، وكيكونوا عندهم لا ناتور ديفيرون، يعني كيكونوا مبدلين، كتكون لا ناتور ديالهم ديفيرون. هذه لونتيبور دو سبستانس دو ناتور ديفيرون دون لا ميم، يعني كيكونوا عندهم لا ناتور ديفيرون. هيا باينه غير من الصوره ديالنا، يعني كتكون لا ناتور ديفيرون، وكيكونوا يعني كتكون كيما كتشوفوا، يعني وحده كتدخل من هنا وحده كتخرج من هنا. دونك هي هذه لونتيبور. والسامبور كيما قلت لكم يعني كيكون دو سبستانس دو ناتور ديفيرونت دون لا ميم ديريكسيون، كيمشيو في لا ميم ديريكسيون. هذه ديريكسيون يعني كونترير، يكون ديفيرون ديال لا ناتور و ديفيرون ديال لا ديريكسيون. دونك هنايا نحاولوا نكملوا هذه. كما قلنا هذه اول حاجه نديروا واحد الخلاصه. ترونسبور ترانسممبرانير، عندنا ترونسبور باسيف، ترونسبور اكتيف. ترونسبور باسيف بدون استعمال الطاقه، ترونسبور اكتيف باستعمال الطاقه، يعني كنستعملوا الانرجي، هذه ما كنستعملوش الانرجي. دونك ندخلوا للترونسبور باسيف اللي ركزنا عليها. ترونسبور باسيف عندنا ديفيسيون سامبل.
ترونسبور باسيف عندنا عاوتاني ديفيسيون فاسيليتي، يعني كتكون يا اما باغ ديفيسيون سامبل يا اما باغ ديفيسيون فاسيليتي. هذه اللي كتكون ديفيسيون سامبل كيكون عندنا يعني كنستعملو لا بيكوش ليبيديك، يعني كيدخل لنا ديريكت. هذا الحاجه اللي غتدخل لنا تدخل ديريكت، مثلا او 2 كيدخل او 2 كيخرج سي او 2. كيكون عندنا هاد لي ليبيد كيكون عندنا واحد البلاصه محبه للماء، واحد البلاصه كارهه للماء، يعني هيدروفيل وهيدروفوب. دونك هذه لحد الان مفهوم. هنا يعني هنا ديفيسيون سامبل ساليناها، دونك هذه ديفيسيون سامبل ساليناها. غنجيو ديفيسيون فاسيليتي. ديفيسيون فاسيليتي كنستعملو البروتين، يعني البروتينات كنستعملو البروتينات. وعندنا جوج انواع ديال البروتينات، عندنا بروتين اللي كيكون بورتوز، وعندنا بروتين اللي كيكون عنده واحد الكانال، يعني عنده واحد الكانال. وهاد الكانال عاوتاني عندنا جوج انواع، يعني هذه كتسمى كانال بروتيك. يعني عندنا جوج انواع ديال الكانال. عندنا كانال ايونيك اللي كيدوز فيها، يعني كيدوزو الايونات. كتكون عندنا واحد البروتين فيها واحد الكانال ايونيك، يعني كيدوزو منها الايونات، مثلا بحال سي او 2 سي ال موان. دونك هذه لحد الان مفهومه. وعندنا كانال اللي كتكون ادغيك اللي كدوز فيها اش 2 زو، يعني اش 2 زو حاجه اللي مميزه كتدوز في ديك الكانال. دونك لحد الان عاوتاني مفهومه. غندوزو لهاد يعني بروتين بورتوز كيفاش كتكون؟ بروتين بورتوز كيكون يعني بحال غتهزنا واحد الحاجه داخل الخليه، ما فيهاش، ما عندهاش قناه لداخل، ما عندهاش واحد الكانال في وسط البروتين، ما كاينش ديك الكانال. هي كتهز الموليكول كتحطها في الميليو لداخل، وعاوتاني تهز لا موليكول اللي كاينه لداخل وغتحطها في لا ميليو اللي كاينه خارج. دونك لحد الان مفهومه. هاد البروتين بورتوز كاين انواع ثاني، كاين لي اونتيبور، كاين السامبور، كاين اليونيبور. دونك هذه مثلا هذه شنو كتوزنا الجليكوز. لحد الان مفهومه، لان في الامتحانات كما قلت لكم يعني كتحط بزاف الحوايج. كيعطيك هنا او 2 سي او 2 سي ال موان ان ا 2 بلس ان ا بلس سي ا 2 بلس جليكوز. هذه مهم، كيعطيكم بزاف الحوايج هنا، وكيقول لك مثلا في لا شيما ديالنا. الشيما عندنا الشيما مثلا في ديك الشيما ولا لا فيغور، يعني مثلا في ديك الشيما اللي عطيناك. دونك ديك الساعه كتحاول تمثل ديك الشيء هو هذاك، وكيكون المهم كيكون يعني كتكون صايبتي ديك الشيء هو هذاك وصافي. ايوا هذا هو كل ما كان في الفيديو. نحاول نعطيكم كيفاش مثلا الجليكوز كيتهز من طرف على البروتين بورتوز. دونك الجليكوز مثلا عندنا واحد الجليكوز بحال هكا مثلا. الجليكوز هو هذا هو جليكوز جي، نكتبوا عليه جي مثلا. هذا هو الجليكوز. وعندنا هاد البروتين بورتوز بحال هكا، نحاول نكتبوها هنايا باش نلقاو ليسباس. دونك عندنا مثلا هذا هو الجليكوز. مثلا عندنا هذا هو الجليكوز. عفوا، المهم عندنا هذا هو الجليكوز، هذا هو الجي. وعندنا هذا هو البروتين. عندنا بحال هكا، هذا بروتين بورتوز. هذا هو بروتين بورتوز. كيجي هاد البروتين بورتوز بي كيهز هاد يعني نمثلو على هاد الشكل هادي. هذا هو الجي وهذا هو بي. واحد التمثيل بسيط وصافي، يعني ما كيكونش قاد هكا وما كيكونش غير هكا. هذا التمثيل بسيط وصافي، نحاول نبينوه وصافي. يعني هذا كتجي هاد البروتين هادي كتقلب راسها بحال تقلب هكا وعترجع بحال هكا، كترجع بحال هكا. والجليكوز عندنا هنايا، هذا هو الجليكوز. وهذه هي بي، هذه هي البروتين بورتوز. دونك يعني جات هذه
هالبروتين بورتوز هزتنا الجليكوز، قلبات شنو سميتو، يعني قلبات داك الجليكوز صافي تخرجوا يعني في الميليو اللي عندنا لداخل الخلية. صافي كيعطينا بحال هكا، كيعطينا جليكوز بحال هكا، وكتبقى لنا بروتين بورتوز هكا عاوتاني. صافي عفوا كنحاول نبسلكم الامور، ولكن كنبقى نخافق بعض المرات كنعرفش ناصم. دونك هذه هي البروتين. اذن المهم نحاول نشرح لكم هادشي. يعني عندنا واحد البروتين بورتوز كيهزنا ديك الجليكوز، كيهز ديك البروتين الجليكوز، كيقلبو للجهة اللي لداخل، كيطلق الجليكوز وكيبقى هو البروتين بورتوز عاوتاني، كيبقى البروتين بورتوز وصافي. كيطلق الجليكوز لداخل، الجليكوز كيصايب داكشي اللي صايب لداخل الخلية، يعني تحولات ديال الجليكوز داخل الخلية. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، هادشي اللي مهم لحد الان. يعني هاد الشيما هادي هي اللي مهمه. حاولوا تزيدوا تقراو، وغنحط لكم امتحان، واحد الامتحان غتخدموه، عاد تفرجوا في الفيديو الجاي يكون فيه ترونسبور اكتيف، ويكون فيه هادشي اللي قلت لكم، يعني ترونسبور اكتيف، ويكون فيه الامتحان، واحد الامتحان التصحيح ديالو، امتحان قديم يكون التصحيح ديالو ان شاء الله. اذا هذا كل ما كان في هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله وتعالى وبركاته. اذا كان شي حاجه غنحط لكم الباج تحت يعني في الديسكريبسيون، ديك الساعات تواصلوا معايا وما يكون غير الخير ان شاء الله.